السلام عليكم البنات، كيفاش راكم؟ لاباس؟ راكم ملح؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وتكونوا مهنيين. نقول لكم صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والسرور. حبيبه قلبي، اليوم جبت لكم فيديو بزاف شباب، روعه روعه روعه. تبعوا لي la vidéo من الاول للاخر. راح نبداو سلسلة رمضان، يعني سلسلة تحضيرات رمضان. بعيد عن الروتينات وهاد الصوالح. اليوم حبيت ندير لكم كيفاش نخزن الليمون كما راكم تشوفوا، وحندير لكم واحد ال jus تاع الليمون بزاف بزاف هايل، وخبوه رمضان، يعني مش راح تندموا عليه، راح يجي بزاف بنين ويجي كما نقولوا يدير بزاف. هنا حبيباتي كان جاب لي الزوج ديالي كمية من القارص كما راكم تشوفوا، هكذاك واحد 5 كيلو هكذاك. قلت ندير كمية ومن بعد نزيد كميه. غسلته كامل كيما راكم تشوفوا، شديت la râpeuse وشديت رابيتو كامل. ما حبيتش ندير لكم فيديو بزاف طويل ونوريكم كيفاش ترابيو، كامل تعرفوا ترابيو. هنايا قلت لكم رابيتو كامل. شوفوا هذاك le zeste تاع القارص شحال خرجت لي، هاد ال5 كيلو هكذاك ولا اكثر، يعني ما وزنتوش. ومن بعد كي رابيتو كامل بديت نشد نحيلو كامل هذاك le zeste، يعني نعصرو كامل في العصاره هذه. اللي عنده وحده كيما هذه رحمه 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 ترحم عليك يا خياتي، يعني تسلككم بالبزاف خير من هذيك اللي نخدموا بها تاع اليد normal. mais هذه électrique، يعني ما شاء الله، اللي راكي رايحة تطولي فيها ديريها في وقفه. وشنو حبيباتي، ننصحكم انكم ديروا كمية وتخلوها تريح، en même temps تكملوا الكمية باش ما تحرق لكمش. راكو تعرفوا لو كان نديروا كامل ضربه واحدة اكيد راهي رايحة تتحرق. يعني هادو الصوالح ما لازمش نكثروا عليهم، نخلوهم يبردوا. هنايا هكذا كما كنتو تشوفوا عصرت كامل الكمية تاع القارص اللي كانت عندي، يعني درت الكمية الاولى. وهنايا les gobelets اللي كانوا عندي كانوا كبار، يعني رفدوا لي كمية كبيره. وهنا ان شاء الله راح نزيد نشري كمية من القارص، وراني رايحة نخليها هكذاك نغسلو ونكونجليه حب. يعني انا كنت العام اللي فات كنت درتو معاكم وكونجليتو حب، هو والبرتقال، هو والتشينا. يعني التشينا انا درت كمية يعني لاباس بها، شرا لي 10 كيلو ودرتها في المجمد تاني هكذا بنفس الطريقه، غسلتها درتها في les sachets congélation ودرتها في ال congélateur، يعني تتكونجلا. يعني نسحقها في رمضان نلقاها كي الحسنه، نجبد حبه تاع تشينا وحبه تاع القارص ونديرهم jus، راح يخرجوا لي خير ربي، يخرجوا لي حتى 3 لترات، يعني حبه من حبه من تخرج لي. انا هنا جبت هاد les gobelets ودرت هادو الكبار، يعني خرجوا لي هكذايا 10 تاع les gobelets هكذا، يقولي 11، واحد شربوه ولادي في ال place وواحد قلت نديرو لكم. هنا نحيت زوج، معناتها قعدوا لي 8. كي تحبوا ديروا jus تاع القارص وحده يعني تستعملوا هادوما les gobelets. هكذا كملت كامل بهذه الطريقة حتى عمرتهم كامل ورحت درتهم في المجمد. قلت لكم حبيباتي نديروهم في المجمد. même هذاك le zeste تاع القارص هدايا كنت درتو في هاد la boîte وراني رايحة نديرو في المجمد، كل ما نحتاج ندير ال jus نجبد منه، ولا تحبوا ديروا به الكاطو ولا تحبوا ديروا به المسكوتشو، يعني راح يعطيكم واحد الريحة بزاف بزاف هايلة. شوفوا هنا درتهم كان في congélateur حتى جمدوا، وهنايا غد من داك يعني جبت نديرهم في هاد la boîte ونديرهم في الفريغو. يعني ندير كامل الكمية هذه داخل la boîte هذه وغلقيها ولا هكذا تخليه كيما حبيتي، l'essentiel باش ما يشدلكمش l'espace. هكذايا حتحطيه في بواطه وراح تلقايه تاني كي تحطيه تستهلكيه بكل سهوله. هنا هاوليك هنا كيما راني دايرة هذيك تشينا في les sachets congélation، زدت حطيت القارص، وان شاء الله حنزيد نشري كمية، وان شاء الله نزيد ندير شوية تاع الفول، شوية تاع الجلبانه الا قدرنا ربي. وهنا حبيباتي جيت ندير معكم هذا ال jus اللي راح يجي من اروع ما يكون. هنا كنت نحيت هاد le zeste واحد 3 مغارف حتى 4 مغارف هكذاك نحيتهم، درت كاس تاع السكر ودرت كاس تاع الماء وخليتهم هنايا حتى يتلقوا، يعني خليتهم هكذا خلطتهم، قلت هذاك السكر يذوب. en même temps من جهة جبت بيدون هكذا باش ندير فيه هكذا باش يرفد لي. finalement كي رحت درت له هنا ريتله تاع الماء لقيتو متقوب، يعني يسيل، وليت نحيتو درت هادية. هنايا درت ريتله تاع الماء وجبت gobelet تاع هدايا وخليته يذوب. من بعد حبيباتي هكذا باش ندوبو، ومن بعد حبيباتي عاودت رحت جبت gobelet واحد اخر وزدت درت ريتله واحدة اخرى تاع الماء. من بعد زدت هنايا درت هذاك le zeste اللي كنت درته، خلطته معاهم مع السكر وكامل، وغلقت عليه وخليته حتى درت له هكذا des tranches تاع القارص وخليتهم حتى يذوبوا. بعد ما يذوبوا راح نولي ليهم ودوك تشوفوا معايا. هنا بعد ما ذابوا لي حبيباتي هذوك اللي درتهم تاع القارص، عاود قطعتهم صغار وعاود بدلت لهم bassine كبيرة باش كي نكون نميكسي فيهم ما راهش رايح يدفق معايا. هنا كيما راكم تشوفوا شديت هكذايا le bras mixeur وميكسيتهم هما بالقشور تاعهم بهذاك le zeste اللي درتو، يعني درت كل حاجة ضربه واحدة وما راحش تجي فيه المرورية ابدا. يعني شوفوا هذه الطريقة بعد ما نميكسيهم مليح مليح راح نصفيه مباشرة. شوفوا déjà juste تبداو تميكسيو فيه اللون ديالو يتبدل يولي في الابيض، وراح نزيدوا له مكون اللي راح يخليه بزاف بنين، وتقدري ديري هذاك المكون كيما تقدري تستغناي عليه وتخليه naturel هكذا. شوفوا هنايا بعد ما ميكسيتو كامل شوفوا القوام ديالو. هنايا نجيب الصفايه وهذيك البيدونه اللي كنت دايرة فيها من قبل، وراني هذه هي، ونروح نجيب الصفايه وراني رايحة نصفي هذاك le zeste ديالي، عفوا حبيباتي هذاك القارص ديالي راني رايحة نصفيه كامل هكذا. يعني نحيلو كامل هذيك القشرة ونضغط عليها جيدا كما تقدروا تخلوها هذيك القشرة تانيك تخدموا بها الحلويات ولا تانيك حتجي بزاف بنينه، تقدروا حتى ما ترماش. انا رميتها parce que عندي le zeste ما حبيتش نخليها هكذا حبيباتي غالياتي. يعني حبيباتي معليش سعفوني برك غالياتي. l'essentiel كي نكون نهضر نحب نقول لكم حبيباتي خياتي. وهذه هي هنايا بعد ما عصرتهم كيما راك تشوفوا صفيتو كامل. شوفوا هنايا عصرت كامل هذيك الشلمه ديالو كيما نقولوا، عصرتها مليح. وهنا راح نزيد له واحد المكون اللي راح يجي من اروع ما يكون. عاود بنفس الطريقة parce que حنعاود نميكسيه كيما تقدروا تخلطوه بال fouet بركة، كيما تقدروا تستغناو عليه تماما. انا هنا زدت له شوية تاع السكر هكذاك واحد النص كاس تاع السكر. شوفوا هنايا في هاد ال deux gobelets درت زوج ريتلات وشوية تاع الماء، même pas نص ريتله، قطعت لي بالسكر بالاخر ولات لي قطعت لي 3 ريتلات ونص تاع ال jus هذا. يعني جات كمية الله يبارك، وجات فيه واحد البنه ما عندي ما نحكي لكم. المكون السحري اللي هو هذا الياغورت تاع القارص، هذا الممزوج هذا. يعني ديروا هذا ممزوج ولا اي نوع تاع قارص، l'essentiel يكون الذوق تاع القارص. يعني واش نحكي لكم، واحد البنه زاد فيها خير من ديروا الحليب. كاين بزاف ناس يديروا الحليب، هادية اعتمدوها بلاصة الشربات. على بالي بلي الشربات ماهيش مفيدة للصحة فيها l'acide citrique et tout، mais هادي ولا غير راهي طبيعية وراح يجي بزاف بزاف بنين. mais حنايا اصلا ما نقدرش نستغناو على الشربات، انا وحده نديرها في رمضان. هذه هي عاودت ميكسيتها هكا ب le bras mixeur كيما تقدروا ديروا غير بال fouet هذا ما كان. وهنا درت لها des tranches تاع القارص، وها هو ال jus ديالي تاع القارص حاضر معكم وما نحكي لكمش على البنه. وقد ما تخلوه قد ما يزيد في بنته، قد ما يبرد قد ما يزيد في بنته، يطلق هذاك السكر ويولي يعقد، ماشي كيما تشوفوه هكذا شوية خفيف. يعني واش نحكي لكم على البنه، اكدوا لي برك على البنه حبيباتي. هذا هو، هذه هي النهاية. شوفوا هنايا كيفاش يجي نفرغو معاكم، يجي خاطر ويجي بنين واللون ديالو يجي بزاف بزاف هايل. وهذا هو الفيديو ديالي، هذا هو ال jus ديالي وكيفاش انا نحتفظ بالقارص. ونتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم ونال رضاكم. قلت لكم هذا الفيديو راح يكون اول سلسلة لرمضان ان شاء الله، وراح ندير معكم ان شاء الله بزاف صوالح. نتمنى الفيديو هذا يكون عجبكم حبيباتي، دعموني ب j'aime و commentaire و partage هكذا باش يطلع la vidéo يشوفوا اكبر عدد من الناس. ونقول لكم الى اللقاء والى فيديو اخر ان شاء الله.